السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت شو اسمك؟ أنا اسمه ماهي نور. معي نور. أنت معي نور. أنت أول وين اشتغل؟ أول أشتغل لبناني 3 سنة. 3 سنة. أيوة. وبعدين بعدين 2 سنة أردني. أردن. وبعدين بعدين 4 سنة سعودية. 4 سنة 4 سنة سعودي. سعودي. كل سوا 9 سنة. أيوة. كل سنة كام؟ كل 9. سوا كام؟ 9. 9 سنة. 9 سنة أنت اشتغلتي أيوة. 3 مكان. أيوة. زين. هلا بدي وين روح؟ هلا بدي أروح السعودية. كيف سعودي؟ كويس. الحمد لله كويس. كويس. سعودي كتير شغل انت بيعرف صح؟ أيوة. واحد بيت يشتغل 4 سنة. لا 2 بيت